السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بشرى سارة لجميع الأزواج في قانون الأسرة الجديد اللي بيتم مناقشته دلوقتي وتمت الموافقة على بعض البنود بتاعته. أول بشرى للزوج وهو إن الزوج بقى أصبح في الحضانة في المرتبة التانية في ترتيب الحضانة، بمعنى أصح لو حصل مشاكل بينك وبين زوجتك وتم الطلاق وفي أولاد ما بينكم، لو الزوجة فكرت إنها تتزوج مرة أخرى ففي الحالة ده هي بيكون ترتيب الحضانة للزوج، يعني الزوج هو اللي بياخد حضانة الأولاد بعد زواج الزوجة، مش الجدة زي النظام القديم. البشرة التانية وهي إن الزوج ما عادش يا جماعة هينحبس في تبديد العفش أو تبديد المنقولات الزوجية، لأن القانون ألزم الزوجة إنها ترفع دعوى أو القايمة بتاعتها أمام محكمة الأسرة، ومحكمة الأسرة بيبقى فيها إلزام بالتسليم، وكمان اشترط شرط إن هو لازم يكون تم الطلاق عشان تبدأ ترفع تسليم منقولات وأعيان الجهاز بتاعتها. يا رب يكون البشرة دهيت بتبسط أزواج كتير جدا وبتبقى انفراجة كتيرة للأزواج، وإن القانون الجديد دهوت يكون أنصف الأزواج شيئا ما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.